السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. يعني الله يجزيكم الخير على هالخلطة اللي تبعت الصدر الأعشاب، يعني كتير رائعة. أنا من الناس بس تقرب بحق صدري كتير وجربتها عن جد عن جد، يعني الشهادة لله بدون أي مصلحة بدون أي شيء، بتجنن رائع. أنا بنصح الكل اللي معه ربو واللي معه حساسية اللي صدرهم حقن، البلغم بتطلع بطريقة رهيبة، بتنظف يعني عن جد. الله يجزيكم الخير على هالخلطة يعني. تمام، حضرتك منين جاي لعنا؟ أنا من مينا، من زيلة. يا أهلا وسهلا، على راسي. عسلامة إن شاء الله، شرفت، وإن شاء الله بتكون كل أيامك سعيدة. يا رب الله يجزيكم الخير.